في 2016 كوثر مختار طالبة في المعهد العالي للسينما قررت إن مشروع تخرجها يكون فيلم تسجيلي طويل عن هدية بتديها لأبوها في عيد ميلاده ال75 عشان يقابل باتريتسيا حبه القديم في إيطاليا بعد 35 سنة من انقطاع التواصل بينهم. كل سنة وانت طيب. بالصحة والسلامة. تذاكر؟ اللي فين؟ روما؟ تذكرة روما؟ الفيلم اتعرض في سينما زاوية ولاقى نجاح كبير جدا في وقتها، واتمد عرضه لمدة 5 أسابيع واتعرض في 3 محافظات غير القاهرة. وفي رأيي إن نجاح الفيلم ده بيخليه مثال جيد جدا عن أهمية دور العرض البديلة زي زاوية، وإزاي فيلم تسجيلي مستقل ما فيهوش نجوم شباك ولا ميزانية كبيرة للتوزيع أو الإنتاج قدر يخلي الناس تنزل وتتفرج على الفيلم أكتر من مرة وتتحمس إنها تتكلم عنه وتساعده على الانتشار. استفزني بقى بأسلوبك اللي بيستفزني ده يا بابي. جبت تشكيل جميل اهو. في ال10 سنين الأخيرة أنتجت السينما المستقلة في مصر أفلام ذاتية كتيرة زي فيلم هدية من الماضي، لدرجة إنها تكاد تكون ظاهرة من أول سلطة بلدي في 2007 لغاية النسور الصغيرة وهدية من الماضي، مرورا بالعذراء والأقباط وأنا وست زاد وجاي الزمان ونهايات سعيدة. قد تكون أفلام يوسف شاهين هي أول حاجة فتحت عينينا على السينما الذاتية، إن مخرج يقرر يحكي حكايته وممكن يحرف ويلعب فيها، لكنها تظل بمثابة سيناريو مقتبس عن أحداث ذاتية حقيقية. وطبعا ما كانش الوحيد اللي عمل كده، فليني كان أحد أشهر المخرجين اللي أبدعوا في التعبير عن ذاتيتهم وتجاربهم الشخصية. نمير عبد المسيح مثلا في فيلم العذراء والأقباط وأنا كان بيستكشف في فيلمه ظاهرة دينية وهي ظهور العذراء في صعيد مصر، لكنه بيختار انه يعالج الفيلم بطريقة ذاتية بتظهر من أول الفيلم، وبيروح لجذوره في الصعيد في بلد والدته وبيستكشف الظاهرة دي وسط عيلته الكبيرة في مصر. والدة نمير في البداية كانت متحفظة ناحية الفيلم، لكن موقفها تحول وأصبحت بمثابة منتجة للفيلم لاحقا. تظهر العلاقة الفاترة بيننا بعد موت أمي. في فيلم النسور الصغيرة استخدم رشاد مخرج الفيلم المقابلات والمواد الشخصية والعائلية عشان يعبر عن جيلين، جيله وجيل والده، وعن العلاقة المتشابكة بينه وبين أبوه وبين أبناء جيله. ومن مثالين زي دول بنشوف إن كون الفيلم ذاتي ده مش معناه إنه يكون بالضرورة مقفول على نفسه أو يكون بيعبر عن شخص واحد بس، وإنما قد يكون بمثابة معالجة مختلفة تصلح للتعامل مع أي موضوع تقريبا، ولكن من وجهة نظر ذاتية. أي فيلم تسجيلي من الأمثلة السابقة أو غيرها بيتشارك مع الفيلم الروائي في ضرورة وجود دراما وبنى عشان ما يبقاش ممل أو يتحول لسيل من المقابلات والكلام من غير مشاعر أو صراع يخلينا نتشد للفيلم ونتأثر بيه. عشان بابا يعني مش موجود فعندي إحساس إن أنا عايزة أروح له. طب أروح له فين؟ مش عايزة أروح على مقابر ولا الكلام ده، عايزة أجيله حاجة بيحبها، يعني عايزة أكون في حاجة متفائلة. واللي بيخلي هدية من الماضي مثال مناسب لتوضيح النقطة دي هو إن الدراما واضحة جدا فيه وسهلة وقريبة من الناس كلها تقريبا، عن مخرجة بتدي لأبوها في عيد ميلاده هدية تذكرتين سفر لروما علشان يروح يدور على باتريتسيا، وهنا بينشأ الصراع لما العقبات بتواجه الأبطال. هل هيقدروا ياخدوا التأشيرة؟ هل هيلاقوا باتريتسيا لما يوصلوا إيطاليا؟ ولو لقوها إيه اللي ممكن يحصل؟ وتحت القصة البسيطة دي بنشوف جوهر الفيلم الحقيقي اللي عن علاقة المخرجة بأبوها، العلاقة المليئة بالشد وبالجذب ولحظات الصفا والفضفضة. كان في مدرسة يخرب بيتك بتاعت شبرا، دي كانت فظيعة. والتقاء شخصيتين دراميتين زي كوثر ووالدها بيخلي الفيلم دايما مفعم بالمشاعر طول الوقت، وده يمكن اللي قربه من الجمهور وسهل عليهم التأثر بيه. لا قلت لي ايه وده استعداد لغايه بقالي 3 شهور لغايه دلوقتي مش عايز ادور على صور باتريتسيا لان عارف اني مش هسافر. لو انا عارف. بيختلف فيلم هدية من الماضي عن الأمثلة السابقة في إنه تصور بالكامل بدون علم شخصياته إنهم بيتصوروا وإن الأحداث دي هيتعمل منها فيلم، لكن بعد كده تم الحصول على موافقة منهم بعرض الفيلم. وعلى الرغم من موافقة المشاركين في الفيلم بعرضه إلا إن في ارتباك ما في رأيي بيسببه الفيلم له علاقة بأسلوب الفيلم وستايل التصوير اللي اتعمل بيه. سينما الحقيقة وسينما فيريتيه نوع من السينما ظهر في العشرينات بيحاول يلتقط العالم بأقل قدر من التدخل من صانع الفيلم عشان يسيب أكبر مساحة للحقيقة والتلقائية. في الأول كان يعتقد أن الفيلم عشان ينتمي للنوع ده فلازم تكون الكاميرا مخفية
وده كان صعب لأن حجم الكاميرا في الوقت ده كان ضخم جدا، لكن مع ظهور كاميرات 16 ملي ووصولا للديجيتال الكاميرات بقت خفيفة، وبغض النظر عن محاولة إخفائها لكنها أصبحت قادرة على تتبع التلقائية والحقيقة إنجاز التعبير بصورة أكبر بكتير. وده اللي عملته مخرجة الفيلم اللي اعتمدت على الكاميرات الموجودة في موبايلها واللابتوب والهاندي كام العائلية والنضارة الطبية اللي فيها كاميرا عشان تعرف تصور من غير ما يأثر ظهور الكاميرا على تلقائية الأحداث. وجهة نظر تانية بتقول إن كشف الحقيقة بيحتاج إن الكاميرا تكون واضحة في مواجهة مباشرة مع موضوعها، لأنها جزء من الواقع. وفيلم زي ده مان وذ موفي كاميرا اللي كتير من الناس والنقاد بيعتبروه أفضل فيلم تسجيلي على الإطلاق، ظهر التساؤل حوالين الحقيقة. هل هي إننا نسيب الكاميرا شغالة وتصور كل شيء من غير تدخل؟ ولا الحقيقة المطلقة ده شيء مستحيل؟ لأن دايما صانع الفيلم هيختار مكان الكاميرا وهيختار اللقطات اللي هيستخدمها، وهيضطر يستبعد لقطات ويختار لقطات بناء على اعتبارات ليها علاقة بوجهة نظره هو عن الحقيقة. فيبدو إن الواقع المطلق ده شيء غير موجود، وهيفضل دايما شيء خاضع لوجهات نظرنا ناحيته. وبمرور الوقت انتقلت بعض جماليات وسمات أسلوب سينما الحقيقة للسينما الروائية والمسلسلات والبرامج التلفزيونية، وبقت تستعمل أحيانا كأسلوب وستايل للتعبير، مش كفلسفة لنقل الحقيقة أو طريقة لتصوير الحقيقة والتعبير عنها. كوثر مخرجة الفيلم أخفت الكاميرا علشان يفضل أبوها على طبيعته من غير ما يفتعل تصرفات معينة قدام الكاميرا، وده فعلا اللي بيحصل وبيخلي شخصية دكتور مختار أحد أهم نقاط القوة في الفيلم. لكن المشكلة أو التساؤل اللي بيظهر في نفس الوقت، هل في تناقض بين التلقائية دي وبين كون الموقف من البداية هو من إعداد مخرجة الفيلم؟ وإذا كان الأب غير مدرك لوجود الكاميرا لكن مخرجة الفيلم مدركة لوجودها ومشاركة في الفيلم كشخصية أساسية فيه، هل ده بيأثر على تلقينا للفيلم وبيسبب ارتباك في موقفنا من الكاميرا ووجهة نظرها؟ ولا هو ضرورة كان لابد إنها تحصل وهتفضل حاجة موجودة في أي فيلم ذاتي قرر مخرجه إنه يكون جزء منه بطبيعة الحال؟ الأسئلة دي في الحقيقة مش موجودة في هدية من الماضي بس، بل تكاد تكون موجودة في أي فيلم روائي أو تسجيلي بيحاول يعبر بصدق عن معنى أو شعور معين. لكن حجم الأسئلة دي وأهميتها بتزيد في الفيلم التسجيلي في اعتقادي. وفي فيلم زي العذراء والأقباط وأنا مثلا بيظهر سؤال مختلف عن فكرة إعادة تمثيل الأحداث بشخصيات حقيقية مش ممثلين. أو في فيلم زي نهايات سعيدة بيظهر سؤال حوالين تلقائية شخصين قصاد الكاميرا بيصوروا نقاش حقيقي ما بينهم هما الاتنين مدركين أثناءه لوجود الكاميرا كجزء منه، وغيرها من الأسئلة اللي يمكن اعتبارها امتداد للنوع ده من الأفلام. أعتقد أن الفيلم الجيد هو الفيلم اللي يقدر يطرح أسئلة حقيقية تتطلب التفكير، وفيلم هدية من الماضي بيثير تساؤلات مهمة حوالين طبيعة الفيلم التسجيلي والروائي والعلاقة ما بينهم وعلاقة الجمهور وصانع الفيلم بالحقيقة. وفي رأيي إن السينما هتفضل فن حي وقادر على إثارة مشاعرنا وأفكارنا طول ما هو قادر يطرح التساؤلات المربكة دي ويفاجئنا بقدرتنا على التعبير والاشتباك مع الواقع والخيال بطرق لا نهائية.